شوفي شو ناوي تعمل. تعرف تتصرف لي في مسدس؟ مسدس؟ ليش يا صاحبي؟ هرجع لك حقك. عن جد عم تحكي؟ حبيب قلبي حبيب قلبي، الله بعت ليك من السماء، الله بعت ليك. اي بعرف تصرف. عندي فرد هون، هو قديم شوي بس بيشتغل. عندك فرد هون وقديم شوية وبيشتغل وبتسيبهم يعملوا فيك كده؟ ولاد الكلب غدروني، طبوا علي تلهتي مع بعضهم. بس ما تقلقش يا نور، حقك هيرجع لك. اشوف وشك بخير. ابو الميش انتبه على حالك. ليك ميشو بدلك شي. امين امين، يسلم لي على مصر وعلى اهل مصر الطيبين واحد واحد، وعلى خان خليلي وعلى الاهرامات وعلى كل رمله بالاهرامات، على كل شيء. انا طول عمري اتمنى اروح على مصر، بحبها كثير لمصر. انا الجزمه دي في منها مقاسي؟ المسا هلا باعه. بده يسافر على القاهرة بعد موعد الطيارة. تقلبوا عليه المطار، جيبوه لهون، مفهوم؟ عليه عليه زي فيت فيت فيا ميشو فيا. انت جود مورنينج مستر الدرادو. الدرادو الدرادو، يلا اصحى. معلش بقى، اضطريت اخدرك علشان اعرف اربطك. هقتلك. كان ممكن اصدقك لو انت مش مربوط. على العموم احنا المصريين كرم قوي واصحاب واجب، قلت قبل ما اسافر لازم اجي اسلم على الدرادو. مش هتلحق مش هتلحق تسافر، اوعدك مش هتلحق تسافر. وانا بوعدك اني قبل ما هسافر اكلمك. انا ماشي، بس مش معقول امشي من غير ما اخد منك تذكار. كده يا ميش، عندنا في مصر عيب قوي الراجل يلبس حلق. هقتلك. وانا يا الدرادو هديلك الفرصه. سلام بقى يا اندرادو بعد الطيارة.